ماتش عد ضحايا كتير وفرق سكور موعودة يلا عليك الدور. انا بعرف برضه ما تصور الموت تربس على الدنيا بقفش وفلاحه تهرقش اسناني صرخوا الفرافير افتح بالموت. انا قلت سكور افتح بالموت افتح بالموت مش عاوز اسمع منهم صوت. الليلة همسمر احلامهم عند الدور. انا حلم عجوز مليان تجاعيد موصوف للنشرة بدم شباب. وازاي انا ازرع عمر كبير غير ما اقصقص اعمارهم. انا بعشق جو الضلمة عشان ده علاج للضعف وفصل الشيب غير ولا حنة ولا دياولة. انا لازم برضه اعمل نيولوك. الليلة انا هسرق من الجنة احضر الجنة. الليلة هطول شجر التفاح من رقبتها. الليلة انا هعصر صورتها ترويج العطر باسمها. معرفش انا ليه لما لقيتها شميت الدم وشها متكرمش ومخطط بالاوائل الهم. كانت مطفيه ولونها كئيب. كبرت دماغي بشكل غريب ورحت ابوس على شفايفها وافرها. القطه اتقلبت جول بتقطع عظم السد صدر بغل ودموعها بتنزل ميه نار. صرختها بتطلع من راسي زي المنشار. كانت بتقول افتح بالموت افتح بالموت. حسيتني ساعتها كاني في انا كنت بصرخ بقوه مش لاقي حد هينهبني ولا حتى الموت. ولقيت والنوس واقف جنبي سقف وجروح استهزأ بيا تحت الكبد بفضل ايديه من كل تراب وشتمني وقال يا ابن الانسان ملكك هيزول. بقيت اضعف اني اضعف. الله يا احمد.